سلام حبوباتي، سلام tout le monde، ان شاء الله الكل بخير. انا راني ça va الحمد لله يا ربي. نحب كيما نحزن تحزنوا معايا، كيما نفرح تفرحوا معايا. mais اليوم عندي حزن شديد شديد شديد. توفى راجل بنت عمي صغير بسرطان. Il avait un cancer des poumons والبارح في الليل توفى. ماشي سهلة ni علينا ni على أهله ni على كاع الناس اللي يحبوه، parce que كان انسان بزاف طيب، يحب كاع الناس ويقادر، ما شاء الله عليه. ربي يرحمه وان شاء الله يكون من اهل الجنه. ربي ان شاء الله يصبر مرته وولادو وكل عائلته. الفراق بعيد، الفراق صعيب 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 الفراق. ربي خلقنا، ربي يدينا. الله يرحم كاع الموتى، الله يشفي كاع المرضى. سرطان واعر. العام اللي فات j'ai perdu la maman تاع la copine تاعي، وسنا j'ai perdu mon frère. C'est un frère pour moi، خويا، والله غير خويا، ماشي راجل بنت عمي ولا، كان خويا. ربي يرحمه ان شاء الله، ان شاء الله ربي يرحم كاع الموتى. واسمحوا لي اللي حزنتكم معايا. صح.